افتح قبرك حبيبي وارجع وياي، دز خطاباتك يا أحلى عاشق. أمس عاتبت أبوي تندم هواي، وحلف بالله إذا ترجع يوافق. من رحت لي هسه متلهف عليك، أقنع روحي أقولا والله عفته. انت بعيد عني وكلش بعيد، اللي يسألون أقولهم هسه شفته. رسايل عندي مو منك قديمات، أراويهن وأقولهم منك انت. أقشمر روحي لا بي يشمتون، شقلهم وانا كاس جفاك ضقته. لو أقولهم لساني وصار للغير فشلة، اللي يشتريك بسرعة بعته. اللي يشتريك فشلة بسرعة بعته. مع تحياتي لكم، سيف العراقي.